مساء الخير يا جماعة، أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد النهاردة. أنا مش عارفة الصوت واضح ولا لأ، عشان أنا أول مرة أصور في المكان ده. أنا بصور في الأوضة، أنا كل مرة بصور لكم من الصالة، فمش عارفة الصوت والإضاءة أخبارهم إيه، بس يعني يلا ربنا يستر ربنا يستر. المهم النهاردة بسم الله الرحمن الرحيم كده هنتكلم عن سفينة تايتانيك. مأساة يا جماعة عشان نبقى واضحين، بس مأساة سببها خطيئتين: الجشع والكبر أو التكبر. خطيئتين هما اللي بهدلوا الدنيا، واللي هم يعني سبب بالنسبه لي انا في رايي المتواضع اللي ملوش اي 30 لازمه تاني، ان هم سبب في ان تايتانيك يعني يحصل لها اللي حصل لها. تايتانيك بتعتبر مأساة، لان هي فيها اكبر عدد ضحايا مات في العصر الحديث، في حاجه في اوقات سلم مش اوقات حرب. يعني مش كارثه حرب مثلا وقنبله وقعت زي هيروشيما وناجازاكي والكلام ده، لا هي في وقت سلم عادي ناس على سفينه مات منهم اكتر من 1500 بني ادم، من 2200 700 بس اللي عاشوا. فيعني كارثه كارثه. السفينة المفروض ان هي طلع عليها ان هي unsinkable، ما بتغرقش، لان هي كانت مصممة من compartments تحت خالص كده، في الحتة اللي تحت خالص compartments، يعني زي اجزاء كده او اوض، نقول اوض 16 اوضة مقفولين. فكانوا بيقولوا ان لو واحده فيهم مثلا اتخبطت او واحده فيهم حصل لها حاجه، الميه دخلتها، مش هيوصل للباقيين فمش هيحصل حاجه. السفينه كانت مصممه ان لو 4 من الكومبارتمنتس دول غرقوا السفينه هتفضل طافيه. لكن عشان ربنا يعني سبحان الله كان رايد لها كده، اما اتخبطت في الجبل الجليدي 5 كومبارتمنتس غرقوا مش 4، فالسفينه غرقت. فدي حاجة يعني سيئة. السفينة غرقت في 1912، في 15 ابريل 1912. اتلاقوا البقايا بتاعتها او عرفوا يوصلوا لها في 1985، بعد اكتر من 70 سنة من غرق السفينة قدروا يوصلوا لها. السفينة بقى نقول بقى، السفينة كان بيتقال ان هي unsinkable زي ما قلنا. فالناس اللي هم قائمين على السفينة صرحوا واعلنوا ان السفينة لن تعمد. في الوقت ده كانت السفن يا جماعة زي حاجة التعميد المسيحي، وكانت بيتصلى لها وبتتبارك قبل ما بتنزل المية. هم كانوا استغفر الله العظيم رب بيتحدوا ربنا لدرجة ان هم لا مش الكلام ده ملوش لازمة اصلا، يعني ايه نعمل كده يعني. لدرجة انهم حتى اللايف بوتس، المفروض ان السفينة بتاخد مش عارفه 64 او 65 لايف بوت او قارب نجاه، يعني هم خدوا 16 بس، حاجه نجذي بيها العين كده يا جماعه، ما هي كده كده مش هتغرق، فحاطين 16 لايف بوت اللي هو ما يقضيش نص ولا تلت الناس اللي على السفينه الركاب. غير ان ما كانش فيه خطه اخلاء للسفينه اصلا، ما كانش حد من الكرو عارف ان لو السفينه غرقت المفروض نعمل ايه ولا نخلي الناس ازاي. فكان الموضوع في منتهى الذعر والفزع والهرج، وما كانش حد عارف يروح فين ولا يجي منين، وكانت الناس بتبانك على السفينه. ده غير ان الابواب بتاعت الدرجه الثالثه اتقفلت عشان الناس ما تطلعش، عشان الناس بتوع فيرست كلاس وسكند كلاس يطلعوا الاول طبعا، والثيرد كلاس اللي طلع منهم كانوا اطفال وستات، وما طلعش رجاله غير قليلين جدا جدا جدا، يتعدوا على صوابع الايد الواحده من الثيرد كلاس. المشكله بقى اللي حاسس في نفسيتي انا يا جماعه ان بروس ازماي ده صاحب شركه وايت ستار لاين، اللي كانت مسؤوله اصلا عن تايتانيك، واللي هو صاحب ان اللايف بوتس ما تبقاش كتير، واللي هو صاحب كل الافكار المنيله ب 60 نيله. الراجل ده نط في لايف بوت وطلع، ساب السفينة بتغرق عادي جدا ونط في لايف بوت وطلع وعايش والحياة جميلة، بس نفهمها عادي. عاش حياته، السفينة وقعت، مات بسببه 1500 بني، مفيش ذنب مفيش أي حاجة. يعني كل السرفايفرز بتوع تايتانيك كانوا بيقولوا إن هم قعدوا سنين يسمعوا صراخ الناس وهي بتغرق والسفينة بتقع بيهم وهم في اللايف بوتس. ده مفيش، ده مفيش. ده بالعكس طلع من حتى من القضية زي الشعرة من العجين، ولا اتحسب ولا اتعاقب ولا أي بتنجان مقلي، مفيش خالص الكلام ده. الراجل عاش حياته منه لله. المهم السفينة طلعت من ساوثهامبتون في انجلترا، راحت فرنسا وبعدين ايرلندا، وبعدين طلعت بقى عشان تروح امريكا. في ناس ومنهم قس او بريست ركب من انجلترا نزل في ايرلندا. الراجل ده عارفين يا جماعه في صور كده بتتصور من جوه السفينه نفسها، الراجل ده هو اللي مصورها. الراجل ده كان معاه كاميرا وكان بيحب التصوير قوي، فصور الصور دي اللي لحد دلوقتي هي الصور اللي خلدت السفينه زي ما احنا عارفينها وزي ما احنا بنشوف صورها.
هو ده الراجل ده هو اللي خلد الصور دي من انجلترا لايرلندا، نزل بس شكرا السفينه غرقت بعدها بيومين، بس زي الفل، مفيش الكلام ده. اه. السفينه كانت كان يعني الفزع والهرج اللي كان فيها كان بيخلي الناس تخطف الاطفال من ابهاتهم وامهاتهم، لان هم ما كانوش بيركبوا غير اطفال، او اب مثلا لو اب لوحده معاه طفل فيضطروا يركبوه مع الطفل، او لو ام لوحدها معاها طفل، او يعني او ست يعني عامه. كان في رجاله بتتنكر كستات تلبس لبس ستات عشان تحاول تركب لايف بوتس، كان في ناس بيخطفوا اطفال ناس عشان يركبوا لايف بوتس. كانت حاجات يعني مأساويات. في اب حط ولدين، كان خاطف الولاد من مامتهم، ساب الولدين في اللايف بوت لوحدهم ووصل الناس عليهم ومات. واحده كانت بتقول كانت طفله صغيره وباباها كان بيودعها هي ومامتها وهما نازلين، كان بيحاول يطمنها فولع سيجار عشان تشوفه بيشرب سيجار وبيودعها، ودي كانت اخر مره تشوفه. وهي يعني وهي بتحكي كانت ست كبيره عجوزه، يعني هي دلوقتي الله يرحمها توفت، ست كبيره عجوزه وبتحكي وفاكره شكل باباها وهو ماسك السيجار وبيودعها وبيقول لها باي باي وهشوفك ومش عارف ايه. حاجات كتير قوي قوي في السفينة دي، يعني مأساويات، مأساويات حقيقي يعني. المهم نشوف بقى بقية الكبر والعجرفة والنيلة الزرقاء على دماغهم، انه السفينة خلاص طالعة من ايرلند بقى على امريكا. جالهم انذار من سفينة اسمها اس اس كاليفورنيان. الاس اس كاليفورنيان دي كانت شافت الجبل الجليدي، وقرروا ان هم هيقفوا بالليل مش هيتحركوا غير الصبح علشان يعرفوا ازاي يتفادوا الجبل وما يخبطوش فيه. وقرروا ان هم هيبعتوا لكل السفن المحيطه بيهم عشان لو اي سفينه يعرفوا ان في انذار ان في جبل جليدي. زي ما شفنا في الفيلم طبعا، ولا اي حد عمل اي حاجه في حياته خالص. الجبل يعني رشق لبس التايتانيك في الجبل وعدت وعادي، وخرم الكومبارتمنتس الخمسه اللي قلنا عليهم والدنيا تمام. الناس بقى مش بقى السفينه اترجت واتهزت ومش عارف ايه، بيقول لك كان هزه خفيفه قوي لدرجه ان في ناس ما حسيتش بيها، كانت كده لدرجه ان في كوبايات ما اتحركتش من مكانها. لما اتخبطت الناس بقى اللي كانوا on the deck of the ship على سطح السفينة، اللي شافوا بقى حتت التلج وهي بتقع، كانوا شايفين انه واو دي حاجة جميلة قوي. وزي برضه ما شفتوا في الفيلم كانوا عاملين يشوطوا التلج برجليهم، وبيقول لك ان كان في ناس تاخد التلج ده تحطه في their drinks ويكملوا شرب واحتفالات وعادي جدا، هم مش حاسين بأي خطر خالص. لدرجة ان هم لما الكرو رايحين للناس يقولوا لهم البسوا اللايف جاكيتس بتاعتهم، افتكروهم بيهزروا. احنا على السفينة اللي ما بتغرقش، احنا على سفينة الأحلام، لايف جاكيتس ايه اللي نلبسها؟ السفينة اتضربت، او يعني حصل الاصطدام الساعة 12 الا تلت. اول لايف بوت نزل كان الساعة 12 وتلت، ساعة الا تلت على ما يقرروا انه ايه ده، اوبس احنا في ورطة، احنا بنتبهدل دلوقتي. وعلى ما نزلوا اول لايف بوت، هم 16 لايف بوت، اول 8 لايف بوتس كانوا كلهم فيرست كلاس بس، ما كانش فيه لا سكند ولا ثيرد كلاس، فاول 8 لايف بوتس. طبعا بروس ازميل اللي احنا حكينا عليه نط في لايف بوت وعايش الحمد لله حياته. الناس بقى التانية اللي عرف يهرب شفنا في تايتانيك طبعا الناس اللي بتعزف لآخر لحظة. شفنا بنجامين جوجنهايم ده كان صاحب مناجم فحم على ما أعتقد، اللي لبس البدلة بتاعته وقعد احنا we will go with elegance، مش هنقعد بقى نزق الناس ونعمل علشان نطلع على بتاع لايف بوت، لا احنا هنقعد. وقعد في السفينة كده لحد ما وقعت بيه وزي الفل. السفينة زي ما قلنا شافوها في سنة 85، اكتشفوا مكانها الحقيقي في سنة 85. السفينة كل سنة بتصدي أكتر من السنة اللي قبلها وبتحترق، وفي خلال كام سنة مش هيبقى فيه تايتانيك أصلا، هيبقى كل اللي موجود عنها الفيلم وذكرى وأحفاد ونسل الناس اللي عاشوا منها. فيعني تايتانيك كانت مأساة حقيقية وناس كتير قوي وحاجات كتير انا عايزه اقولها، بس احنا داخلين على 10 دقايق اهو فلازم اقفل الفيديو. ويعني اتمنى ان دي حاجات بس يعني الناس تعرفها، يعني اتمنى ان الناس ما كانتش تبقى عارفه حاجات عرفتها والناس تستمتع بالفيديو ده، لانه حقيقي تايتانيك تستاهل ان الناس تعرف عنها وتستاهل ان الناس تهتم ان هم يعرفوا عنها، لان هي تاريخيا جميله والافلام الوثائقيه الموجوده عنها رائعه رائعه بجد. شوفوها واقروا عنها مقالات وشوفوا حاجات من جوه السفينه نفسها، حاجات رائعه يا جماعه. اسفه ان انا طولت، احنا داخلين اهو على 10 دقايق، فانا اسفه ان انا طولت وشكرا انكم بتستحملوني وبتستحملوا رغي كتير يا جماعه، شكرا. الى اللقاء بقى
فيديو جديد ان شاء الله يعني.